خواتي بنات، مساء الخير، شلونكم؟ طبعا والله العظيم من البارحة بالليل لحد الآن من سمعت خبر الفاجعة اللي صارت بالحمدانية بموصل، يعني أموري كلش متخربطة وكلش مقهورة عليهم. شكرا حبيبي. على من؟ عدلت ملابسي. صارت معجزة طبعا وياني اختي اليوم شربتني ازبري. شكرا. جابوا لها الباقي ترجف ايدها خطيه، والله جيبي ايدي جيبي يا بابا، ايدها خطيه ترجف من انطاها الباقي. من انت تعبان ويجيبوك غصبه ما عليك. العالم كلها نزلت وانا في السقه واقفة بالباب ما اقدر افوت، منتظره واحد ياخذ فلوس من عندي. شوفوا على العالم كلها فاتت. سمع الله اكبر. خطيه خاف ما يدرون بيها هيك تخوف. عزيزة تفتر بيهم وبس هيك تروح وتيجي. لا لا الحمد لله وشكر رب العالمين طاري نعمه اطاف اصعد الالعاب. حنجرب هذه اللعبة. باع وين كانت وين نزلت؟ نزلت على قولة بولي، نزلت. هلا وشلونكم؟ طبعا ما انطاني قلبي اتاخر وما ارجع لكم، لا كذب انك حمودي. انا قلت لك شنو؟ رجعي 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 رجعي، خطيه ناس تحبك، واني كلش احبكم والله شاهد علي، بس شوية مريت شوية ايام تعبانة وما زلت تعبانة، بس ما انطاني قلبي انه الله يساعدك ابقى يعني بعيد عنكم. تعرفين يعني حامل وكذا. يلا يضوج شلون هاي سالفة. شو مسويت لها محمد؟ خامستها خي. لا عليك القرآن شو مسويت لها؟ خامستها. ما ادري قلت ما اعرف احكي من شفتها منقعه. يقول شو مسويت لها؟ خامستها. خالستها. حلو. خالستها. حمودي اذا راد يطلع وياي ونغير جو وين ياخذني؟ العلوه. ياخذني نجيب مسواق، بس هاي طلعتنا انا وياه سوا. ليش؟ هو امك احلى منها والله. مسواق مال بيت وتسوين اكل يعني ارقى. زين ليش مو طالعه للمطعم؟ زين على الحامل ترى ريحه الرق تخبر. اصلا ما احبه صايرة. لا زين على الحامل. زين ليش مو مطعم؟ بقى حمودي جايبني بنص الليل الساعة 12:30. شو تسوي جاي؟ انا داخل بيت المسونه وهذا التراب مالتها. اسمه رمل. رمل. اليوم دكه صار. بس مداري بالزون. الغريب بالفيديو الله عليك. لا لا رجعها. لون قميصك السوك عيبت على ملابسي. حلو.